مرحبا يا أصدقاء، وأهلا بكم في الحلقة 11 من سلسلة دروس التعليمية. أنا آيكون، وموضوع حلقتنا اليوم هو إعداد غرفة زراعة عنصر الأرض، لأنها أول غرفة زراعة ستكون أكثر تعقيدًا قليلاً مقارنة بغيرها. سنعمل بالطبع على نفس البنية، ولكن علينا أيضاً التعامل لأول مرة مع عناصر عنصرية تكون في الواقع مميتة. لنقلها كما هي، إنها مميتة. عنصر الأرض يتأثر بشكل مباشر وإيجابي بعنصر النار. لذا سنحتاج إلى عناصر لجمع طاقة إتشي النارية لهذا الغرض. وكما لاحظنا بالفعل مع دم الوحش في الحلقة الماضية، كل ما يخص عنصر النار أو الماء يؤثر على درجة حرارة الغرفة. باختصار، بمجرد الانتهاء من تجهيز هذه الغرفة، ستكون درجة حرارتها الداخلية مميتة للبشر، وللأسف حتى للخلود أيضا. لذا، لمواجهة ذلك، سنقوم ببعض التعديلات هنا. سأقوم بإزالة بضع قطع من هذه الجدران. نحن نستخدم جدران الرخام، وسأقوم بتوسيع هذه الغرفة قليلاً. يمكننا العمل بهذه الغرفة كما هي، لكن بما أنني أريد ربطها لاحقاً باء الماء، لا باء. غرفة زراعة عنصر الخشب التي ستحتاج إلى الماء. هذا أمر جيد لأن اضطرابات الوسواس القهري تلازمني اليوم. عادة ما أكون مقاوماً لذلك تماماً. مما أين كنت؟ غرفة الماء أو لا، غرفة الخشب ستحتاج إلى عناصر مائية، وكما قلت سابقاً، العناصر المائية ستبرد الغرفة. قد تخمنون بالفعل أنه إذا ربطت غرفة نار بغرفة ماء، فستتعادل درجة الحرارة في النهاية. هذه هي الفكرة، ولهذا السبب تركت هذا التجويف مفتوحاً لأستخدمه كمعبر للغرفة الأخرى لاحقاً. إذا كان هذا يربكك الآن، فلا تقلق، سنغطي ذلك عندما يحين وقته. في الوقت نفسه، ما زلنا نقوم بالمغامرات هنا، لكن ينقصني شيء واحد، وهو القطن، لأنني لا أستطيع صنع أي تعويذات هناك. لذا، دعونا نغير ذلك بالمغامرة قليلاً في جبل بارون. إليكم ما سنفعله. أرسلهم بضع مرات. ها نحن ذا. لقد بنيت هذه القواعد من حجر الروح. وحجر الروح مادة رائعة لها توهج سماوي عندما يحل الليل. بدأ المزاد مجددا. لن نشارك في المزاد اليوم، على الرغم من أنني قد أرغب في القول بأنني أشارك دائما في المزاد، لكنني لن أفعل ذلك فقط لأنني لا أريد. إضافة الكثير من التعقيد هنا في البداية، لكن بشكل عام، المزاد لا يحدث كثيرا، لذا من الذكاء استخدامه قدر الإمكان، لكن كل شيء في وقته. فهذا هو طائفة التدريب في نهاية المطاف. إذن، لقد فتحنا أخيرا كهف نبع الجوهرة. كهف نبع الجوهرة هو المكان المناسب. ليس حقا، لكن كهف نبع الجوهرة يحتوي على مادة تسمى تدفق الأرض. تدفق الأرض هو دواء، حيث وضعه كمصطلح مضلل للغاية. هناك فقط فواكه خيالية وجرعات وأشياء يمكنك تناولها تغير شخصياتك، وتمنحك سمات أو تعالجك من أشياء وشتى أنواع الأمور المختلفة. تدفق الأرض هو المادة، واحدة من أكثر المواد فعالية لزيادة طاقتك القصوى، فأنت تأكل ذلك الشيء وتزداد طاقتك القصوى هنا بسبب ذلك. نفس الغرض تحققه ريديكين سينانغ وغانوديرما، وهي مواد قوية جدا أيضا.
لم نحصل عليها إلا بسبب ميزة البداية في الحلقة الأولى إذا كنتم تتذكرون. عادة ما يتعين عليك البحث عن جانوديرما وريدكينز بشكل أكثر دقة قليلاً. حسناً، باختصار، فتح هذا الموقع هنا هو أحد أكثر الأشياء إثارة للاهتمام بالنسبة لي في بداية اللعبة. الأمر عشوائي دائماً بشأن الموقع الذي تفتحه أولاً عندما تغامر حول جبل شو، لذا أحياناً يحالفك الحظ وتفتح كهف نبع الجوهرة مباشرة، وأحياناً تكون سيء الحظ وتفتحه كموقع أخير. لا يمكنك معرفة ذلك أبداً. سنستمر في المغامرة في جبل شو لأن هناك موقعاً آخر أريد فتحه حيث يمكنك جمع الخامات بشكل جيد. حسناً، لنرى. لقد قمنا بالفعل بجمع القطن. رائع. لذا أعتقد أنه حان الوقت للتفكير في مخزن حقيقي في يوم قريب. كل شيء ملقى على الأرض. هذا ليس بالأمر الجيد. حسناً، لنضع وسادة أخرى لنستمر في بناء هذه الغرفة بينما يقوم المزارعون لدينا بعملهم. مزارعتي الجديدة الآن، حسناً، هي في الأساس كسولة فقط، لذا لنغير شيئاً بخصوص ذلك. سأتوجه نحو الجبل الجنوبي وأمنحها بعض نقاط الخبرة هنا. أريد فقط تعليمها أبسط الأشياء. حسناً، لقد انتهينا من ذلك الآن. الآن، النحاس الناري هو ما تحتاجه لإنشاء أبسط جامع طاقة العنصر الناري لديك. إذن، النحاس الناري بحد ذاته ليس لديه قدرات على جمع الطاقة. إذن، علينا العمل في المصهر. أين كان؟ كان هناك في الفرن. أنا آسف. حسناً، في الفرن يمكننا صنع سبائك الإبنوبر. تصنع هذه من وحدة واحدة من خام الإبنوبر ووحدتين من الماء. هناك أيضاً سبائك جوهر النار المصنوعة من خام الإبنوبر والقاعدة. كما ترون هنا، فهي أغلى بكثير. وحدة عمل واحدة من سبائك جوهر النار تتطلب 99 من خام النحاس. لم نصل إلى ذلك المستوى بعد، لذا سنعمل بدلاً من ذلك على سبائك الإبنوبر الأرخص. فلنقم بتكرير بعضها وننتظر حتى ينتهي الأمر. سيستغرق الأمر لحظة حتى يتفرغ شخص ما لذلك. وحسناً، في هذه الأثناء يقوم مزارعون بالمغامرة. كما ربما لاحظتم بالفعل، المغامرة عملية مهمة جدا لحياتكم الثانية. أوه، كما ترون، كنت مخطئا بشأن ذلك. سبائك الإبنوبر ليس لديها أي قدرة على الجمع. لقد كنت مخطئا. سنحتاج إلى إنتاج سبائك جوهر النار. كنت متأكدا حقا من أننا قادرون على استخدام تلك. أعتذر عن تضليلكم في ذلك. لا، سنحتاج إلى سبائك جوهر النار. كما نرى هنا، 99 وحدة من خام النحاس الجديد ضرورية، لذا علينا الانتظار حتى نجمعها من المغامرات. لهذا السبب أريد فتح هذه البقعة الإضافية هناك. حسناً، لقد فتحنا هذا الشيء. ولنأمل فقط أن نجد وحدة أخرى من خام النحاس هنا. هناك شيء آخر يمكننا القيام به. يمكننا التحقق مما إذا كان هناك بعض خام النحاس الجديد هنا. أوها، لدينا أول حدث لظهور التفويض. هذا مثير للغاية. هذا واحد من أكثر الأحداث إثارة للاهتمام التي يمكن أن تظهر، ويجب عليك دائما استغلالها عند حدوثها. إذن، الجنوب البري لديه حدث ما. تقول الإشاعة إن هناك نجما ساقطا في منتصف النهار وزهرة لوتس شاهقة تنبت من الأرض في الجنوب البري وما إلى ذلك. إذن، ما يعنيه هذا هو ترجمة مباشرة. تحصل على فرصة للحصول على قانون متقدم هناك. هذا هو ما يعنيه الأمر. لقاء البركة العميقة لم ينجح. والقوانين المتقدمة تشبه القوانين التي تعمل بها، لكنها أفضل. ما أحب القيام به هو إرسال الجميع إلى هذا الحدث، كل مزارع متاح. إنه طريق طويل جدا بالنسبة لها.
7.3 أيام. لن نفعل ذلك بهذه الطريقة. سنرسلها للدراسة. وآمل أن ميزة السفر كانت متاحة لها بالفعل، لكنني لا أعتقد أنها كانت كذلك. حسناً، لا يمكننا إرسالها لمدة 7 أيام في تلك المغامرة. لن ينجح ذلك. ولا يمكنها تعلم تلك المهارة التي ستجعلها تسافر بشكل أسرع. يا للأسف. لذا علينا انتظار الأشخاص الآخرين هنا حتى يصلوا. حسناً يا هيلينا. سنقوم بإلغاء خطط مغامراتها، لأن الأمر كما هو الحال مع كل حدث سينتهي تفويض التجلي في النهاية. بمعنى سوف تنتهي صلاحيته، لذا سنقوم برسم تعويذة هنا. تعويذة للسفر الروحي. ها نحن ذا. أنا أستخدم ميزة الرسم الفوري لأنني كما ذكرت من قبل لا أحب هذا النظام كثيراً. آمل أن تسامحوني يا رفاق. يمكنكم رسم تعاويذكم يدوياً إذا كنتم ترغبون في ذلك. إذن هذا الشيء سيعطينا مكافأة إضافية بنسبة 72% في سرعة الطيران. هذا هو بالضبط ما نحتاجه. ستظل بطيئة جداً، لكن حسناً، الجميع يذهب إلى الجنوب البري الآن. لنرى 4.3 أيام. هذا مقبول. إذن الجميع يذهب إلى هناك لمرة واحدة. حسناً، دعونا نسرع الأحداث. لا يمكننا فعل أي شيء من أجل نيوك عبر المغامرة، لذا دعونا نرى ما إذا كان بإمكاننا استخراجه بالتعدين. أشعر بقليل من الحزن لأنني الآن أشعر ببعض التخريب بسبب التفويض، لكن التفويض مهم جدا. ها نحن ذا. تناول زوجا من الورن هنا. ها قد وصلنا، لذا سنقوم بتعدين تلك الرقعة الصغيرة بالكامل هناك. الخريطة التي نلعب عليها هنا بها جانب سلبي كبير يتمثل في احتوائها على القليل من قطع الجبال هنا، لذا نحتاج إلى أداة تعدين. متى ظهر ذلك، ربما يجب عليك صنع أداة واحدة وسيكون كل شيء على ما يرام بعد ذلك. هذه الصخور تبدو مقبولة. نعم، الكلب يقوم بالتعدين أيضا. أحب حقا أن الكلب سيساعدك في كل ما تفعله هناك، لذا هناك حاجة لأداة تعدين أخرى. سيلتقطون الأدوات دائما وفقا لاحتياجاتهم هناك، لذا لا داعي للقلق بشأن الإفراط في إنتاجها. حسنا، إذن المزارعون لدينا يسافرون الآن نحو التفويض، وهو بالضبط ما نريده. يشم الباندا. نعم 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 نعم، لقد فتح ضريح إمبراطور الشياطين. إذن حسنا، يبدو أن خططي قد تمت تغطيتها. هذا حدث مهم جدا أيضا. ضريح إمبراطور الشياطين لا يحدث إلا مرة واحدة في السنة، وهو في هذا الموقع هنا. إنه لأمر يستحق حقا إرسال أقوى شخص لديك إلى هناك، لكن سنتحدث عن ذلك بعد قليل. لقد وصلنا الآن إلى تفويض التجلي. عندما تمكر عليه ستحصل أولاً على معلومات حول القانون المتقدم المتاح لك للحصول عليه، لذا يمكنك القيام بأمرين: إما أن يكون لديك مزارع روح بدائية يتمتع بإحصائية حظ جيدة، فيمكنك حينها محاولة الاستيلاء عليه بالقوة. إذا قمت بذلك فسيؤدي هذا إلى إنهاء الحدث، وهناك فرصة للحصول على القانون المتقدم. لكن يمكنك أيضا محاولة قبول التعاليم إذا كان المزارع لديه نسبة مئوية معينة من توافق الإحصائيات مع القانون هنا. وهذا يعني إذا كانت زروجي هنا مناسبة لقانون الخيمياء البدائية، فستحصل على ذلك القانون. إذا لم تكن كذلك فيجب عليها العودة إلى المنزل. بالنسبة لقبول التعاليم يمكنك القيام بذلك بقدر ما تشاء حتى انتهاء صلاحية الحدث. إذا أخذته بالقوة فسينتهي الحدث مع ذلك. إذن ما نفعله الآن هو، ولهذا السبب حاولت إرسال الجميع. نحن الآن نتطلع للتحقق مما إذا كان أي من مزارعي متوافقاً مع هذا القانون. إذا كنت تلعب هذه اللعبة لفترة طويلة حقاً،
فقد تعرف مسبقاً الإحصائيات التي ستحتاجها لهذا القانون أو يمكنك البحث عنها في أدلة أخرى. كان نهجي الشخصي في ذلك هو المحاولة ببساطة. لقد نجح الأمر معي بشكل مذهل منذ ذلك الحين. حسناً، لنرى. هيلين هو ليست مناسبة. بما أنني لا أملك مزارع روح بدائية، فلن يكون هناك أي فائدة. بالمناسبة، هناك شيء واحد أريد ذكره هنا. ترى أن رفيقي هنا يتعرض للهجوم من قبل ذلك الثور وهو يكاد يفقد السيطرة. يمكنك تحديد أيقونة الدرع هذه هنا، وعندما يتم تفعيلها ستضع أتباعك في وضع دفاع، مما يعني أنه بمجرد تعرض أي شخص في الطائفة للهجوم سيتدخلون في القتال. ها نحن ذا. حسناً، ما زلنا ننتظر بضعة قضبان من نحاس الإغنو. الآن كل آمالي معلقة على مزارع الأحدث. الآن روجي هي مزارعة نار، أليس كذلك؟ أجل، لكننا سنرسل زروجي أولاً إلى قبر إمبراطور الشياطين لأنها أقوى مزارعة لدي. بشكل أساسي، يمكن شرح قبر إمبراطور الشياطين ببساطة شديدة. إنه مجرد وعاء غنائم. ومن واقع خبرتي، لا تترددوا في إضافة معلومات إذا كنتم تعرفون أكثر مني. من واقع خبرتي على الأقل، أنت ببساطة تحصل على المزيد كلما كان مزارعك أقوى. يا إلهي، لماذا لا يقوم أحد ببساطة بصناعة تلك الأداة الغبية يا رجل؟ لديهم أولوية أعلى للتعدين. أنا لم أقم بضبطهم على الإطلاق. إنه خطأي أنا أنهم يتصرفون بهذا الغباء، لكن لا بأس. نهجي المعتاد، ولست فخوراً بذلك، هو أنني فقط أملك ما يكفي من الناس لإنجاز كل شيء، كما تعلم، وبالتالي لا أحتاج لإدارتهم بدقة. هذا ليس مثالياً تماماً، لكن حسناً، لا يضر أيضاً. حسناً، الآن كهف نبع الجوهرة هو أول مكان مثير للاهتمام حقاً سنكون فيه. إذن لنرسل هيلين هو إلى هناك لمرة واحدة، وسأبدأ بشرح ذلك. تبناً، الآن لقد تحدثت في المقدمة كثيراً عن غرفة الزراعة تلك، والآن نحن فقط ننتظر المواد هناك. تبناً، حسناً، لا بأس، لكنني متأكد تماماً من أننا سنصل إلى هناك قريباً. إذن فتح قبر الإمبراطور الشيطاني. ها قد وصلنا. وأوه، إنه الحظ. لا بأس. إذن لقد حصلنا على كتيب جوهر المغرة، ومنجم ملتو، وزوج من جواهر الروح، وحبوب تجديد طاقة تشي. أشياء جيدة جداً حقاً. أشياء جيدة جداً حقاً. إذن أنا لست على دراية كافية بهذا الحدث بشكل عام، لذا إذا كانت بعض معلوماتي هناك غير صحيحة، يرجى الشعور بالحرية في تصحيحي. حسناً، أبذل قصارى جهدي هنا. حسناً، سنقوم بتركيب بعض الأرضيات من النحاس. والآن لنرى. لم تكن مناسبة أيضاً لقانون الخيمياء البدائية. إذن أمر مؤسف. لم نكن محظوظين هذه المرة. حسناً، وها قد وصلنا. إذن نحن الآن في كهف نبع الجوهرة. والرسالة هنا هي أنها شعرت بأن العنصر هنا متوافق معها بشكل خاص وكانت مرتاحة جدا به. بحثت طويلا ودون جدوى. في النهاية اضطرت للاستسلام. هذا يعني أن عنصر المعدن يتلقى الراحة من البيئة هناك، وكما ترى، هذا المكان هو مكان لعنصر الأرض ولن تحصل إلا على كتل أرضية من هذين العنصرين. إذا كان للمكان تقارب عنصري معين، فستحصل على ذلك في الرسائل. على سبيل المثال، إذا أرسلت الآن مزارع خشب إلى هناك، فلن يكون ذلك جيدا حقا.
لن ينجح الأمر وسأتلقى رسالة لأن هذا الشخص ببساطة غير متوافق مع هذا القانون. سنقوم الآن بإرسال زوري إلى هناك لأن لدى سوري إحصائية حظ جيدة إلى حد ما. أعتقد أنها أفضل من حظ هيلين، وهي أيضا مزارعة نار. لقد لاحظت من تجربتي أن مزارع النار يجد تدفقات أرضية أكثر من مزارع المعدن. لا أعرف إن كان السبب هو أن النار تلد الأرض وبالتالي تجد الأشياء هناك بسهولة أكبر. لا أعرف كيف يعمل هذا، لكنني أعلم أنه يعمل بهذه الطريقة حسب تجربتي. إذن، ما سنفعله الآن هو أننا سنستمر في المغامرة هنا. لكن هيلين ستستكشف جبل شو أكثر بينما ستحاول زوروجي قطف بعض التدفقات الأرضية لنا. أوه، لدينا حدث خيري. لقد رأوا رجلين ضخمين يتشاجران مع بعضهما البعض. أوضح أحد المرة أن السبب هو أن رجلا زرع شجرة لكن الآخر قطف ثمارها وأكلها. هذه الأحداث الخيرية دائما ما تكون حسنا، هي مكتوبة مسبقا. يتم حل هذا الحدث إما عن طريق المهارة الاجتماعية أو الذكاء. لست متأكدا بعد الآن. سنختار المهارة الاجتماعية هناك. حسنا، إما أن تكتشف الأمر بالطريقة المؤلمة كما فعلت أنا أو تتحقق من قائمة المفسدات التي يمكن العثور عليها في مصادر مختلفة من مصادر متنوعة. أوصي بقناة ديسكورد الرسمية الخاصة بأكس لهذا الغرض. برأيي، هي أفضل مصدر لكل أنواع المعلومات المختلفة. حسناً، نحن نقترب ببطء من هدفنا. تجاهل النحاس. حسناً، حدث خيري، وها نحن ذا. لقد اخترنا الخيار الصحيح. نحاول تهدئتهم وما إلى ذلك. إذا سارت الأمور على ما يرام، فسنحصل على زيادة في الأتباع وسنكتسب نفوذنا. عدد الأتباع الذين ينضمون إلينا مرتبط بشكل مباشر بالمهارة الاجتماعية لرئيس ديرك، ولهذا السبب من المهم جدا الحصول على رئيس دير يتمتع بمهارات اجتماعية. إذن زوروجي، كما ترون، بوم، تذهب إلى هناك وتجد الأشياء المطلوبة. هذا مهم جدا جدا لأمور عديدة. بالنسبة للعديد من الأماكن في اللعبة، هناك مواد نادرة سيصعب عليك العثور عليها إذا أرسلت أشخاصا بعناصر غير مناسبة إلى هناك. لهذا السبب من المهم جدا وجود العناصر المناسبة هناك. حسنا، لنبدأ في الحدادة. لدينا المواد اللازمة هنا وسأصل أخيراً على الأقل إلى النقطة التي يمكنني فيها إظهار ما أردت إظهاره في بداية الفيديو. رائع. إذن، فضلات الكلاب في كل مكان. عنصر في الانتظار. دم الوحش. أوه، بالطبع لا يمكنهم استخدامه لأنه على قاعدة عرض. الأشياء الموجودة على قواعد العرض تكون مغلقة فعليا. ها نحن ذا. إنها تقوم بجمع هذه الأشياء بكثافة. أعتقد أنني شرحت جيدا سبب أهمية وجود الأشخاص المناسبين هناك، لذا سأدعها تجمع بضعة منها. أريد أن ألعب بالفضلات وكأنه لا يوجد غد. أجلي، انطلقي. اذهبي لتغتسلي بعد ذلك، من فضلك. حسناً، الآن لدينا كل المواد في مكانها، والآن ترون أن إنتاج سبائك جوهر النار عملية طويلة جداً. إنها أكثر صعوبة بكثير من المواد الأخرى التي لا يمكنك إنتاجها، لكن لا بأس بذلك، نحن لا نمانع. وهذه هي الثالثة. ضعوا في اعتباركم أنها تمتلك حضناً متوسطاً فقط. إنه 5 فقط. ليست إحصائية مرتفعة بشكل خاص هنا. لذا، فإن التقارب العنصري يصنع فرقاً هائلاً. حسناً. بوم، وها نحن ذا. الآن أصبح لدينا أول سبائك جوهر النار. والآن يمكننا وضعها هناك والبدء على الأقل في تدريب هذه المرأة الفاضلة قليلاً. بعد أن تعود إلى المنزل أخيراً. لذا، دعونا نتحقق من هذا. الغرفة الآن بدرجة حرارة 5 تحت الصفر. وكما ترون هنا، فإن درجة الحرارة ترتفع وتصعد. رائع.
تدفق الأرض رائع حقا لأنه ليس مجرد مادة ستحتاجها لإنشاء نواة ذهبية قوية، بل هو أيضا مادة تجارية جيدة. يمكنك بيع تلك للتاجر والحصول على ربح جيد منها أيضا. حسناً، في الوقت الحالي، على الأرجح لن تكون درجات حرارة هذه الغرفة سيئة بالنسبة لنا. ولكن كما قد تكون افترضتم بالفعل، فإن الطريقة لمواجهة ذلك بمجرد أن تصبح الغرفة ساخنة جدا هي وضع منصات على جانب الغرفة، حيث سنضع عناصر مائية مثل خام بلور الثلج، أو بشكل مثالي جوهر الثلج. سبائك بلور الثلج. هناك مجموعة متنوعة من المواد التي يمكننا استخدامها لهذا الغرض، ولكن بما أن هذه مجرد غرفة تدريب مبتدئة، فنحن لسنا بحاجة إلى الكثير من تنظيم درجة الحرارة. لكن لا يوجد رقم أو نسبة محددة يمكنني تعليمها لكم يا رفاق. عادة أقوم فقط بوضع مواد تبريد حتى تتعادل الحرارة نوعاً ما. الخبر السار هو أن المتدربين يصلون في النهاية إلى مقاومة لدرجات الحرارة غير عادية، لذا لن تعانوا من هذه الأشياء إلى الأبد. في مرحلة ما سيصبح أفرادكم محصنين تماماً ضد درجات الحرارة، لذا لا توجد مشكلة كبيرة. نحن نقوم فقط بجمع المزيد من خشب الروح الآن، لكننا سنحتاج إلى المزيد من سبائك جوهر النار. هذه كما ترى هنا نطاقها هو 3، ومثل قضبان جوهر الحجر تماماً. هذا يعني أنه يمكننا تخصيص الكثير من هذه الأشياء لإنجاز المهام، وبمجرد أن نصل إلى مرحلة نمتلك فيها المزيد من قضبان جوهر النار، صدقني ستحترق. سوف تمنحنا بالتأكيد القليل من الاحتراق، ولكن حتى ذلك الحين دعنا نخبر صديقتنا الطيبة هنا أن تبدأ أخيراً في التدريب. إنها تستحق ذلك. تعيين. وامنحها القليل من وقت للممارسة. حسناً، راجي عادت الآن إلى المنزل، وأردت أن أريكم سبباً وجيهاً آخر لمدى أهميتي الحصول على نواة ذهبية في وقت مبكر بسبب مهارة التوجيه. لقد نسيت ذلك تماماً لأنني أغفل عن هذا الأمر في كثير من الأحيان، لذا اختر تلميذاً داخلياً في حالة النواة الذهبية ليعترف به كمعلم وتتعلم منه. لذا يمكننا الآن اختيار معلم لشخصيتنا الجديدة. ماذا يعني ذلك؟ عندما يكون لديها معلم، يمكنها الآن تعليم البي. لا يمكن للطالب أن يتعلم من معلمه. وكما ترى هنا لام توجيه الأشخاص. لا، فالمتلقي يحصل على تخفيض في تكلفة الإلهام للمهارات المتعلمة. لذا باختصار، يمكن لأصحاب النواة الذهبية توجيه الأشخاص الأقل منهم، وستتمكن من تعليم المهارات بتكلفة أرخص لهؤلاء المتدربين، وهو أمر جيد جدا، لأن هذا يعني أنك ستتمكن من توفير المزيد من نقاط الإلهام. إذن ها نحن ذا. كما ترى هنا، يمكنني الآن تعليمها الكثير من الأشياء المختلفة التي تعلمناها بالفعل. إذن لنفعل ذلك. تم تحديد متعدد، والآن هي تقوم بتدريس تلك المهارات. وهكذا يمكننا توفير المزيد من الإلهام في المراحل الأولى من طائفتك من خلال امتلاك نواة ذهبية بجودة سيئة. كما ربما لاحظت بالفعل، هناك الكثير من الفوائد في امتلاك نواة ذهبية ذات كفاءة معقولة. أجل، لهذا السبب أقوم بذلك على هذا النحو. هذا كل ما أردت قوله. حسناً، سنقوم الآن بنفس الشيء الذي نفعله دائماً. نقوم بالاختراقات حسناً، على الأقل حاولنا، ونحن نحاول إنشاء غرفة لطيفة هنا من أجلها.
حسناً، هذا كل شيء تقريباً لحلقة اليوم. نحتاج الآن إلى تخصيص المزيد من خام النحاس الناري، وهو ما سيكون أمراً مزعجاً بعض الشيء. هذا أيضاً سبب استمراري في المغامرة إلى جبل شو، لأنني أعلم أنني سأفتح موقعاً قريباً يوفر النحاس بشكل أكثر موثوقية. في الحلقة القادمة سنقوم بالتأكيد بإنشاء وكالات جديدة، وهو أمر تأخرنا فيه كثيرا، لكن كما تعلمون علينا تناول موضوع واحد في كل مرة. وبالإضافة إلى ذلك سأقوم بتوسيع هذه الغرفة هنا، وأريد أيضا التعمق أكثر قليلا في نظام المهارات لنرى إلى أين سنصل. لكن من المؤكد أن الحلقة القادمة ستتضمن المزيد من أنشطة الوكالات. أراكم في المرة القادمة يا رفاق. شكرا جزيلا لكم على المشاهدة. اتركوا لي تعليقاتكم في الأسفل. إذا كانت هناك أي أسئلة فلا تترددوا في طرحها، وشكرا جزيلا لكم على كل هذه الإضافات المفيدة. استمروا في تقديمها. أنا حقا أحب ما نصنعه هنا معا، لذا اتركوا إعجابا على هذا الفيديو إذا أعجبكم، وبالطبع ألقوا نظرة على قناتي. أنا أقدم محتوى يوميا، وإذا أعجبكم عملي اشتركوا فقط وفعلوا جرس التنبيهات، وسأكون ممتننا جدا لكم. سواء فعلتم ذلك أم لا، دعوني أقول مرة أخرى شكرا للمشاهدة، وأراكم يا رفاق. وداعا.